هذا حكى اخوه هيك، انا بدي احكي هيك، او بيتضارب حديثهم ببعضه، بيحكوا الاثنين مع بعض، ما بيحكوا واحد واحد. ومريم صارت معهم، يا الله، مريم صارت تقلدهم، صاروا ثلاثة بيحكوا مع بعض. وراسي ما دي يتحمل، والله بدي اطلع اتحمم، ابعد للمليون، عم اقول اطلع ما اطلع، اتحمم ما اتحمم، طب حدا يشيلني يطلعني لفوق. تعبوني. يلا لبين ما هيك نظبط لهم امور المدارس وكذا، وهن ساعتها بيفرغوا طاقتهم بالمدرسة وبيدرسوا وكذا، وبيجوا لهون هيك فبيتعبوا، بيناموا بكير. بيناموا بكير. طلعت بعدين اليوم ايهم نام لوحده، امبارح ما نام الا قعدت مع، يعني عملت حالي نايم جنبه فنام حتى طلعت انا من الغرفة. اليوم لا، نام لوحده ما شاء الله عليه، ووعدني انه انا صرت زلمة هيك قال لي. قلت له يلا برافو، قام نام والله. اطلع اطمن عليه واشوف شو عم يعمل. بدي اطفي الاضوية يا سيدي، راسي بلا بعزقه ما بكفي. هذا ايهم على اساس صار رجال بده ينام بتخته. ليش هيك عيوني يصيروا خوفكم؟ هلا اللي بده يروح ينام شوف هذا اخر story. شو اسمه؟ نام عند اخوه على اساس صار زلمة، قال لي بكره بكره لعلمه الزلوميه شلون بتكون. روحوا ناموا سيد راسي، انتوا روحوا ناموا، يلا تصبحون على خير. إلى هنا وتنتهي سهرتنا لهذه الليلة وعناؤنا مع أطفالنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Good night.